السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا هذا la vidéo. اليوم ان شاء الله على بركة الله جبت لكم واحد اللون يا البنات، خيرت لكم اللون يهبل يهبل. هذا اللون راهو داير حاله بالبزاف وما تملوش كامل منه. اللون راهو داير tendance وحبيت نشارك معكم هذا اللون. تيجا انا البارح درت وحده cliente تاعي جاها يهبل يهبل، ووريت لكم تصويرات تقريبا كيما هذا جا اللون اللي درته واحدة الزبونه تاعي، جاها يهبل وروحت فرحانة. Bon، بالنسبة لهذا اللون يا البنات، même تكوني كبيرة في العمر، تكوني في عمرك 60 سنه، راح تولي تباني on dirait pas تباني كبيرة في العمر، راح تولي تباني jeune fille صراحة يعني البنات. والله هي هذا اللون غتولي تهبلي، même اللي تكون عندها الشيب راح يغطي لك الشيب، راح كيما نقولوا يولي شعرك يهبل. Bon، انا اول حاجة واش راح ندير البنات، انا بالنسبة للزبونه تاعي كانت الشعر تاعها كان noir وحبيت ندير لها décapage. انا راح ندير لها décapage بالمزيل اللون. كاين بزاف اللي كتبوا لي في les commentaires: ام لينا وش هو مزيل اللون؟ بالنسبة لمزيل اللون هذا، تروحي لل cosmétique تقولها اعطيني مزيل اللون. هذا مزيل اللون راح ينحي لك اللون اللي في شعرك كامل، سواء كان شعرك noir corbeau وحبيتي تنحي داك noir corbeau كامل، تفاصي كامل داك اللون اللي في شعرك، ديريه مزيل اللون. راه يدير البنات دير مع l'oxydant دير 30000. فهمتوني البنات؟ هي غالية غاليه، بصح كيما نقولوا تنحي لك اللون اللي حبيتي. Bon، اللي عندها شعرها مثال فيه الحنه، مصبوغ بالحنه، وحابة تنحي ديك الحنة في شعرها، كرهت منها، تقدري ديري مزيل لون. اللي شعرها مثال عسلي ولا شعرها noir corbeau ما تقدرش تنحي داك ال noir corbeau، كيما قلت لكم مزيل لون راح ينحي لك كامل. Bon، انا فاسيت لها شعرها بالمزيل لون. انا بالنسبة لشعرها كي عشا صغير البنات، احتجت زوج علب باش طاحت لي قد قد باش نفاصلها اللون كامل. بالنسبة لشعرها طويل راح ديري ربع علب، فهمتوني؟ Bon، هنا واش درت البنات؟ انا درت زوج علب تاع مزيل لون، زوج صبيغه تاع مزيل لون، ودرت زوج l'oxydant تاع 30 volumes، يعني قد الصبيغه قد l'oxydant، هكذا باش نفهمكم bien. D'accord؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. Bon، انا راني خلطت هنايا. اول مرحلة بنات واش درت لها؟ راح ندير لها décapage باش ندير لها اللون اللي نحوسو راح نديروه، اللي قلت لكم راهو داير حاله بالبزاف، اللي وريتكم في التصويره. انا قبل ما ندير هذاك اللون اللي راهو داير ضجه كبيره، راح قلت لكم ندير لها décapage في شعرها parce que شعرها noir. Bon البنات، بالنسبة للمزيل اللون اللي درناه هو décapage. شوفوا قداش تخليه في شعرك. هنا ما تطوليش في شعرك. شوفي كي تشوفي باك maximum، هنا ما نقدرش نحدد لكم الساعه، هنا كي تشوفي مثلا la couleur تاع شعرك تنحات كامل، تفاصات كامل، ولا presque كيما نقولوا صفر، غسلي direct شعرك، فهمتوني؟ وما تخافوا، كاين بزاف اللي تقول لك انا مزيل اللون يطيح الشعر، نقول لكم لا يطيح الشعر. دوك انت كي تطولي في المدة تاع الصبيغه تاع شعرك، طوليها وتخليها في شعرك مزيل لون وتخلي طولي، c'est bien sûr يطيح الشعر، فهمتوني؟ ما تطوليش، انت تشوفي برك راح هذاك المزيل غسلي شعرك، وما تخافيش اذا شفتي مثلا شعرك تكشرد ولا ما تخافيش، puisque حنديروا هذا اللون اللي tendance اللي داير حاله. دوك نوريكم واش درت فيه، راح يولي شعرك حرير ويعطيك واحد la couleur تهبل. بالنسبة للون تاع tendance اللي داير حاله اللي وريتكم في الصوره، واش نحتاجو؟ نروحوا للمرحلة الثانية. Bon، انا واش درت هنا؟ درت علبة كاملة تاع 26 aubergine، صبيغه تاع لوريات. ودائما كما فهمتكم الصبيغه دائما صبيغه قد l'oxydant. L'oxydant درنا volume 30 volumes تاع l'oxydant. بالنسبة للعلبه الثانية اللي درتها، درت 16، درت علبة تاع 16 ربع فقط. راح نديرو mélange البنات، هنا راح نديرو mélange باش تجينا la couleur تهبل. درت هنا 16 ربع فقط ودرت علبة كاملة تاع صبيغه aubergine 26. بالنسبة تاع 16 اللي هي acajou violet، هكذا باش تفهموني، acajou violet. ديروا ال mélange تاعكم. درنا قرعه وربع، درنا قرعه تاع l'oxydant 30 volumes وزيدي ربع تاع l'oxydant وخلطيهم مع بعض وخليهم 45 دقيقة في شعرك، وراح تخرج la couleur كيما شفتوها في الصوره، تخرج تهبل. اني قلت لكم البنات، même كي تكوني كبيرة راح تولي تباني صغيره، تولي تباني شابه، تولي تهبلي بلا مكياج، بلا مكياج البنات وتولي تهبل. جربي هاد la couleur على ضمانتي واكتبي لي في les commentaires، راح تدعي لي في les commentaires. بالنسبة اللي شعرها châtain واللي شعرها مثل دايرة les mèches، راح تخرج لك تهبل، تخرج لك ثاني tendance بلا ما تضلي ديري décapage. اللي شعرها مثل شعرها اشقر بلاتيني ثاني تخرج تهبل ما شاء الله. المهم هاد la couleur تخرج على قاعدة تكون شعرك مفتح، يكون شعرك مفتح كيما قلت لكم. شعرك noir ديري décapage اللي عطيته لكم مزيل اللون. شعرك اشقر بلاتيني ولا كي دايرة les mèches كيما قلت لكم، شعرك عسلي تخرج ثاني تهبل هاد la couleur فوقها، فهمتوني؟ وبالنسبة لي شعرها noir يا خير، دوك راني وريت لكم واش ديروا. ديروا مزيل اللون باش تتهني من هذاك ال noir، وديري مزيل اللون وديري la couleur اللي قلت لكم عليها. المهم البنات، هذا اللون راهو عالمي. اللي يشوفك ديري هاد la couleur حيقول لك واش درتي هاد la couleur، حيقول لك رحتي الحفافه، وانت راكي حفافه تاع نفسك في دارك. La couleur تهبل يا البنات، جربوها والله غير صراحه. Tellement راني نحكي عليها ونعبر، تهبل تهبل بالبزاف. وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله هذا الفيديو عجبكم، على بالي بلي عجبكم بالبزاف و la couleur عجبتكم. ما تنساوش ديروا les j'aime هاد la vidéo و partagez maximum باش يطلع لي هاد la vidéo اكبر عدد ممكن، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد من فيديوهاتي. خليكم على خير.